السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم على قناتكم قناة سفينة قلب العلم. اليوم معكم أبدأ الثلاثاء 1 رمضان 1442 للهجرة، العشر من نيسان 2021 للميلاد. أبدأ معكم موضوع جديد، هو الدرس 16. الموضوع الجملة الإسمية. الجملة الإسمية. نعم، bonjour, bienvenue sur la chaîne du navire du cours de la science. نعم, aujourd'hui, c'est le mardi 1 رمضان 1442 للهجرة 1442 للهجرة 13 أفريل 2021 للميلاد. اليوم aujourd'hui je vais commencer la leçon 16. الموضوع هو الجملة الإسمية. le titre الجملة الإسمية. la phrase nominale. la phrase nominale. إذن le titre la phrase nominale. la phrase الجملة. la phrase الجملة. لا للتعريف. phrase جملة. الجملة la phrase. الإسمية nominal. adjectif. nominal. صفة للجملة. نعم, la phrase nominale. نعم, فيما يتعلق بكل جملة il s'agit de toute phrase. فيما يتعلق بكل جملة toute phrase. كل جملة toute phrase. كل جملة il s'agit فيما يتعلق بكل جملة. نعم, جملة جيم. فيما يتعلق بكل جملة. فيما فا كسرة يا سكون. في ميم فتحة ألف سكون ما. فيما يتعلق يا فتحة يا تا فتحة تا يتعل عين فتحة يتعل لام سكون عل يتعلق لام فتحة لا واو قاف ضمة يتعلق فيما يتعلق بكل جملة تبدأ باسم فإنها تتألف من مصطلحين. ما هما هذان المصطلحان؟ أولا المبتدأ، ثانيا الخبر. إذن il s'agit de toute phrase qui commence par un nom. Elle se compose de termes. مصطلحين. compose de termes. أولا le مبتدأ المبتدأ. ثانيا le خبر الخبر. إذن الجملة الإسمية la phrase nominale تتعلق بماذا؟ بمصطلحين المبتدأ والخبر. نعم, le مبتدأ المبتدأ
هو الاسم الذي تحمل أهمية الجملة عليه. إذن هو الاسم الذي تحمل أهمية الجملة عليه ويجب أن يستوفي الشروط التالية. إذن سينوم لو هو الاسم، لو نوم هو الاسم الذي تحمل أهمية الجملة عليه sur lesquels se porte l'intérêt. D'où la phrase الجملة. نعم. عليه يجب remplir توفر les conditions. يجب توفر الشروط التالية. أولا، ثانيا، ثالثا. les conditions. أولا أن تبتدئ الجملة به. Commencer la phrase. القلم، الباب. أن تبتدئ الجملة به. هذه جملة اسمية وهذه جملة اسمية. La phrase nominale. الجملة الاسمية. مبتدأ وخبر. مبتدأ خبر. نعم. مبتدأ خبر. إذا الشروط les conditions. أولا أن تبتدئ الجملة به. أولا commencer la phrase. دو être مرفوع. الباب مرفوع. القلم مرفوع. نعم. إذا مرفوع. pardon. نقول عن مرفوع في درس الخبر. نعم. pardon. disons d'un nom qu'il est مرفوع. ميم فتحة، را سكون مر، فا ضمة، واو سكون فو مرفوع، عين ضمتان عن تنوين مرفوع. nous disons نحن نقول d'un homme qu'il est مرفوع lorsqu'il s'apporte voyelle finale la ضمة. الضمة. إذن lorsqu'il a pour voyelle finale. نعم. إذن حركة آخر الكلمة تكون الضمة. هذا معنى مرفوع. دو être مرفوع. أن يكون مرفوع. être مرفوع. 3 être معرفة. با نكرة كونتخ نكرة. معرفة. المعرفة التعريف. القلم. باب الباب. معرفة المعرفة. الباب. القلم. نعم. معرفة. En français, une porte, la porte. Une porte nakira, la porte معرفة. Une porte nakira, la porte معرفة. نعم. إذن معرفة être مرفوع être معرفة. أولا je répète avec vous. Commencer la phrase يبتدئ بالجملة. أن يكون في أول الجملة commencer يبدأ. commencer la phrase. المبتدأ commencer la phrase. القلم مكسور. القلم commencer la phrase.
الباب مفتوح. الباب commencer la phrase. نعم. دو مرفوع. بو قلم. الباب. نعم. ثالثا être معرفة. معرفة وليس نكرة. معرفة التعريف. التعريف. التعريف أخذناها. ماذا كنا نقول عن التعريف؟ نعم. في قبل الجملة الاسمية l'article. إذن معرفة يبدأ commencer le mot est commencer التعريف. ألف لام l'article. نعم. إذن ثم ثالثا être معرفة. إذن أولا commencer la phrase. 2 être مرفوع. 3 être معرفة. إذن أولا أن تبتدئ الجملة به. نعم. ثانيا أن يكون مرفوعا. بو القلم. بو مرفوعا. ثالثا أن يكون معرفة التعريف في بداية الكلمة التعريف. نعم. أما الخبر le خبر c'est l'information apportée au مبتدأ formant avec ce dernier une phrase complète donne le verbe être au présent et sous-entendu. إذن ما معنى هذا الكلام؟ الخبر هو الإخبار. الخبر مكسور. الخبر مفتوح. الخبر هذا الخبر مكسور مفتوح et être verbe. إذن donne le verbe être يكون في الحاضر présent. au présent في الحاضر. être être égal en arabe en langue arabe يكون. إذن يكون. نقول القلم يكون مكسورا. égal en arabe القلم مكسور تساوي égal يكون مكسورا. être au présent. نعم. إذن والذي يكون الفعل في الحاضر. إذن به في الخبر. في الخبر يكون الفعل في الحاضر أي dans le verbe être au présent. نعم. هذا هو الخبر. الخبر يخبر. إذن الخبر يخبر على أن القلم مكسور وأن الباب مفتوح. نعم. إذن الباب مفتوح والقلم مكسور. إذن نعيد je répète avec vous. L'information apportée au مبتدا formant avec ce dernier une phrase complète donne le verbe être au présent et sous-entendu. نعم. إذن ومن خلال هذا الإخبار نتابع. ومن خلال هذا الإخبار فإن المبتدأ يتقدم بكل أهمية. المبتدأ يتقدم بكل أهمية. نعم. ويأخذ كل المعنى ويجب توفر الشروط التالية بالخبر. أعيد وأقرأ هذا الأمر هنا فأقول c'est la خبر c'est l'information apportée au مبتدأ formant avec ce dernier
une phrase complète dans le verbe être au présent et sous-entendu أو sous-entendu والذي يكون الفعل في الحاضر به أو يكون بالمبتدأ الفعل يكون في الحاضر en présent. نعم. Dans le verbe être au présent. نعم. يكون الفعل في الحاضر. القلم مكسور. الباب مفتوح. القلم مكسور. Le crayon est cassé. Le crayon est cassé. الباب مفتوح. La porte est ouverte. La porte الباب est ouvert مفتوح. Et هنا et au présent. D'accord? نعم. إذن pardon. C'est par cette information que le mubtada présente tout son intérêt et prend tout son sens. Cette information peut avoir différentes formes. Nous allons la voir lorsqu'elle est un nom et dans ce cas, il doit remplir les conditions suivantes. إذن أولا هذا الخبر من خلاله يجب توفر الشروط التالية. إذن les conditions. أولا ثانيا ثالثا. même chose le خبر le مبتدا أولا ثانيا ثالثا. أولا أن يقع بعد المبتدا. أن يقع بعد المبتدا. مكسور مفتوح بعد المبتدا. إذا نقول ce est après le مبتدا. après le مبتدا. نعم. إذا ce situé après le مبتدا. إذا هذا الشرط الأول. le condition. أن يقع بعد المبتدا. après le مبتدا. نعم. أو se situer après le مبتدا. نعم. ثانيا être مرفوع. إذا أيضا aussi مرفوع ولكن هنا مرفوع دو ضمة. إذا الخبر دو ضمة. المبتدا ان ضمة. إذا القلم. أما الخبر مكسور دو ضمة. نعم. الباب ضمة واحدة. مفتوح ضمتان. إذا الخبر ضمتان. إذا أن يكون مرفوعا. نعم. أن يكون مرفوعا. ثالثا أن يكون نكرة. عكس كونترير لو مبتدا يلي هو معرفة. المبتدا معرفة ألف لام المبتدا. أما الخبر باء ألف لام لا يوجد ألف لام مكسور نكرة. نعم نكرة وليس معرفة. إذا نكرة وليس معرفة. undéterminé هو يعني نكرة. undéterminé نكرة. نعم. déterminé معرفة. إذا المبتدأ déterminé. الخبر indéterminé. إذا الخبر indéterminé. المبتدأ déterminé. إذا المبتدأ معرفة déterminé. الخبر indéterminé. نعم. إذا exemple 1 exemple 2. exemple 1 القلم مكسور. مثال exemple. مثال
القلم مكسور. القلم مبتدأ مكسور خبر. القلم معرفة مكسور نكرة. déterminé indéterminé. نعم. Le crayon est cassé. الباب مفتوح. الباب مبتدأ مفتوح الخبر. نعم. الباب معرفة الخبر مفتوح نكرة. مفتوح نكرة. معرفة نكرة. مبتدأ خبر. نعم. مرفوع بضمة واحدة. مرفوع بضمتان. مرفوع. نعم. مرفوع. La porte est ouverte. La porte est ouverte. هذا هو درسنا اليوم. يعني أتابع إن شاء الله في أمثلة أخرى في درس جديد إن شاء الله في أقرب وقت عن المبتدأ والخبر، ويسمى الموضوع الجملة الاسمية. Le titre, la phrase nominale. Nominal. Nominal. الدرس السادس عشر. Maintenant, je finis avec vous la leçon 16 الموضوع الجملة الاسمية. إلى درس آخر. Je vous souhaite bonne chance. Au revoir. À bientôt. مع السلامة. مع السلامة. إلى اللقاء إن شاء الله في درس جديد. ورمضان كريم.